شباب، ان شاء الله النهارده هنتكلم عن مهارة الاحساس بالكرة في كرة الطائرة، وهنبدأ بالاحماء الاول وبعدين نتكلم عن المهارة ان شاء الله. الجامب، فتح وضم، ورا، كروس، مع بعض. السلام عليكم يا شباب، ان شاء الله هنبدأ النهارده مهارات كرة الطائرة، وهنتعلم مع بعض. اول حاجة في المهارات دي هي الاحساس بالكرة. اول حاجة بمسك الكرة كده وافضل على 3 مجاميع. خلاص المجموعة الأولى بقت واروح بعمل شكل تاني برضه. 1
اول حاجه بعرف الحته كده زي ما انتم شايفين. نكمل التمرين ده 3 مجاميع، التمرين اللي قبله برضه 3 مجاميع، وافضل اكرر فيهم لحد ما ازود المجاميع بتاعتي، وان شاء الله التعليم هيبقى مستمر بالطريقه دي.